السلام عليكم. متابعة الدروس اللي قبل غادي نديرو ديال الالكتريسيتي والدرس اللي فات. دابا اليوم غادي نصاوبوا لكم لو كابلاج ديال سامبل اليماج. الكابلاج ديال سامبل اليماج وشنو غنحتاجو ليه وكيفاش رياليزيوه تقريبا للواقع. داكشي علاش درنا هاد لابتيت ماكيت. هاد لابتيت ماكيت تتكون من جوج ديال القواطع او لي فيزيبل، واحد بور لا فاز واحد بور لي نوتر. هذا بالنسبه لي نوتر يمكن له يكون غير ان دومينو بور لي نوتر. هنا هذا كوم بوا دو ديريفاسيون، وهنا الانتريبتور ولا لامب. بالنسبه للرئيس الاخر غادي يكون في لي زيتاب الاخرين، يعني فاش ندوزو للفاي فيان وندوزو للمسائل الاخرى. بالنسبه لليوم غادي نخدمو غير السامبل ليماج. سامبل ليماج سامبليفي ديال السامبل ليماج هي هذه لا فاز اللي اون غروج. واحد الحاجه ما قلناش في الحلقه اللي فاتت ان لا فاز اللي نورماليزي ديما كتكون بلو روج، لو نوتر اللي نورماليزي ديما كيكون بلو. ولا ميزالاتير كتلقاو فيها لو جون اي لو فير هي لا ميزالاتير. لا ميزالاتير كتكون بالنسبه لي بريز والمسائل الاخرى او لا شي لوستر ولا شي حاجه كتكون فيها لا ميزالاتير. هنا بالنسبه ليماج سامبليفي ديال سامبل ليماج درنا لا فاز لو روتور ولو نوتر. ثلاثه ديال لي كولور اللي غادي يكونوا عندنا باش نرياليزيو هاد لانستالاسيون. دونك دابا غندوزو معكم لانستالاسيون ريال ديال هاد لو شيما هذا. بالنسبه لهاد لانستالاسيون غادي نحتاجو لو فيل بلو اللي غادي يريبريزونتي لنا لو نوتر، لو فيل روز اللي غيريبريزونتا لا فاز، ولا لو روتور لو نوار. اللي خصنا هو يكون عندنا اون بانس اديونيدي، اون بانس كوبونت، دي تورنوفيس امريكان اي بلا. هاد لو دومينو ما نحتاجوش بور لانستون. دونك دابا غنبداو لا رياليزاسيون ديال هاد لو شيما هذا. كما قلنا لو نوتر عندنا تيجي لو نوتر نيشان لا لامب، يعني لا لامب خدينا اون دوي درنا لها ان دومينو خرجناه باش تسهل لينا لانستالاسيون والشرح. دونك دابا عندنا لو نوتر كي فا دو لا لامب جوسكو نوتر، دو لا لامب جوسكو نوتر. دونك il va emprunter هاد الطريق هذا حتى لو دومينو. داكشي اللي ما عندي ما ندير به غادي نحددو. كنديريدي نروش لي نوتر ديالي. هذا بالنسبه لو نوتر. بالنسبه لافاز قلنا لافاز كتمشي من لافاز لانتريبتور. الانتريبتور غنستعملو هاد لو بواتي هذا الانتريبتور. دونك لا فاز تمشي من هنايا وتهبط عند الانتريبتور. هي لا فاز ديالنا. فوالا دينيدي غادي نركبو الانتريبتور ديالنا وغادي نديرو لو روتور اللي غادي يمشي من الانتريبتور لا لامب. بالنسبه للروتور ديالنا غادي ندوزوه بالكحل، وهذا نورمالمون يمشي من الانتريبتور لا لامب.
نديو الروتور ديالنا، نديو الجهة د لا لامب ونركبو لا لامب. هنايا قلنا الانتريبتور، عندنا ان انتريبتور سامبل اليماج، سامبل اليماج كيكونوا فيه جوج ديال لي بورن، هما هادو جوج ديال لي بورن. دونك اشاك فوا كنحل ان بواتي حي الانتريبتور ديال سامبل اليماج كنلقى دو فيل دو كولور ديفيرون، واحد سي لا فاز وواحد سي لو روتور. لو نوتر ما كنلقاهش، سوا ديز بار اون بوات ديريفاسيون ديريكتومون لا لومب، سوا تيكون دايز مع لو فيل، سوا الا ما عندناش هاد لابوات ديريفاسيون دايز مع لو فيل ودي جاي لهنايا وخارج ديريكتومون وغادي لعند لا لومب. يعني هنايا بور سامبليفي درنا اون بوات ديريفاسيون باش ما نستعملوش الخيط بزاف، و اون ميم طون باش يدوز ديريكتومون لا لومب وليماج والشيما تكون واضحه. دونك دابا غنركب الانتريبتور. هاد الانتريبتور اللي بيبولير يعني يركب هذا هنا او هنايا وهذا هنا او هنايا، سي لا ميم شوز، يسوفي باش يدوز اترافير الانتريبتور. دو بريفيرونس نديرو لا بريفيرونس ان هذا يركب في الوسطاني، ديما لو روج حاول ما امكن تركبو في الوسطاني. لو روتور هنايا دابا الانستالاسيون ديالنا هي هادي. دونك يسيفي باش نركب لافاز كنخليها ديما هي الاخرى باش اليمونطي السيركوي ديالي. دونك الانستالاسيون هي هادي اللي اكزيكوتي. دونك دابا كناليمونطي ونشوفو لو فونكسيونمون ديالها. دابا برونشينا لانستالاسيون ديالنا، دابا غنديرو ليسي ديالنا لو فيزيبل ضروري خصنا نشعلوه. بالنسبه للنوتر راه شاعل نورمالمون هذا كيكون غير اون باريت دو نوتر. دونك لا فاز هي هادي، كنشعلو لا فاز وكنشعلو الانتريبتور. سا مارش سي بون. كنشكركم بزاف على التتبع ديالنا هاد الحلقه هادي، ومازال ان شاء الله جاي فيديو سبرين في الالكتريسيتي، وبقاو معنا وتابعونا، بارطاجيو هاد لي فيديو هذا باش تعم الفائده مع الاصدقاء ديالكم. ديروا لنا لي جيم باش تعاونونا نعطيكم المزيد، وما تنساوش تفعلوا الجرس باش تكون ديما جديد، وكنشكركم بزاف.